du mal à te réveiller? T'as eu du mal à te réveiller. Voici ce que t'as raté ce matin entre 7h et 9h. هاد الصباح نهضر لكم على واحد الظاهره اللي كنشوفوها كل نهار وكتكاثر. هو كاينين الله يحسن العوان فهموني. اليوم كنجمع كنهضروا على الناس اللي كيسعاو. فالسعي اللي كنلقاو دابا بزاف غير هو شي حاجه اللي ما كتعجبنيش. كاين شي وحدين اللي مطورين وهذاك اللي مطور شكون هو اللي كيعزل لي زومبلاسمون ديالو اي تو سي كيضربوا على البلايص. نو مي سي ريزيرفي كل واحد والبيريمتر ديالو ما تخممش. كاين اللي كيمشيو وحده لو ريستورون امريكان ديال لي همبرغر اللي كاين في المعارف وي عرفتو في بلاصه تما. كاينين اللي كيمشيو لك حدا باغ اكزومبل سينما كل واحد فين كيمشي. وكاينين اللي كيبانوا لك بارتو. وعاش كاينين اللي في لي في روج اللي كيهزوا معاهم دي زونفون ما كنعرفوهمش ولادهم ولا ماشي ولادهم. سا سي انكور بلو غراف. وكاين تخصص المخبازات عاوتاني. وي وكاين ترامواي. وي كاين وي كاين ترامواي. الوغ جو سي با واش طرا لكم شي حوايج مع انا جو بارل دابا اوجوردي ماشي مساكن الناس اللي فريمون محتاجين. جو بارل دو الناس اللي كيكونوا كيديروا هذاك الشيء كوم ميتي اللي كيديروهم حرفه. شنو الحرفه ديالك؟ كنسعى. هو السعي كاين بزاف الدرجات. كاين السعايه غير بيناتنا دابا هذاك 100 درهم اخويا الرشا. هذا حتى هي راه سي نوع ديال ولا كتدخل على التلفون بغيت شي اوغمونطاسيون هذه سي نوع ديال السعايه درجات. ولا كتمشي باغ اكزومبل عند شي واحد كبير في شي منصب كتقول له عندي بنتي بغيت نخدمها ولا شي هذه حتى هي النوع ديال السعايه. فالسعايه فيها وفيها. الوغ حتى نتوما واش طرا لكم شي موقف مع شي واحد اللي كيطلب في الزنقه؟ عيطوا لنا على 05 22 36 10 36 0522 36 10 36. ليلى كيم طرا لك شي حاجه؟ Machine Tarali, mais en fait, je me souviens d'un jour où j'ai vraiment été perturbée. Il y a une femme, une pauvre femme, là, c'était malheureux à voir, et elle voulait me donner son bébé. Elle voulait me donner son bébé. Elle m'a dit, elle me l'a confié. Elle me l'a donné dans les bras. Elle m'a dit, il sera bien, il sera heureux, et elle voulait partir. أنا نقدر نقول لك بأن واحد 80% ماشي ولده. Mais il était tout mignon le bébé. واحد 80% تقدر تكون حيت تو سي كاين واحد الظاهره اخرى بانهم تيكريو دي فوا لي بيبي. Non, me dis pas ça. وي اي سي فري. دونك ملي ما عطاتك البيبي ديالها صافي دير ما كملتش فلوس نتاع. علاش كيشطر ديريكسيون باري. سعيد صباح الخير. صباح الخير عليكم. صافا كي داير لاباس عليك؟ لاباس الله يبارك فيك. باقي ما نعس انا. علاش مالك؟ كنخدم بالليل كندخل نصنت ليميسيون ديالك كيعجبني السوجي كنعيط ما كيعجبنيش كنعس. Je sais pas est-ce que ça doit me faire plaisir ou la. Est-ce que c'est un compliment ou pas? Non, ça dépend. Non, le sujet ça me concerne. كنعيط ما كانش كنسمتو الناس. سعيد قول لي يا سعيد نتوما عندكم سي نوت فيرسيون ديال السعيد عندكم لي رومان بزاف تما دوني ارجون. اوه حنا كاينين الطلبه كاين ارجون سي فو بلي ارجون s'il vous plaît ولا ان بياس بور مونجي ولا. الوغ شرح لي واش كيطرا بعد. انا طرات لي في خطره في المغرب وقف لي واحد السيد صدقه وبغيت نجبد ما عنديش الصرف. لما طلعت كتدي 8 ريال. شحال كتهضر؟ 8 ريال كتهضر بالريال ما فهمتش بلاتي اسمح لي. 8 ريال 40 8 شي حاجه ما سمعتها صاحبي. هي اللي كانت عندي في لي بياس داكور عطيتها لي ولو حاليا. سيريو واحد الله لا حبك يعير كاع. وبقيت كنضحك انا ماشي دابا راجل كبير وبقيت كنضحك. لا حاليا بحال كنت لاحظت في الارض. بقيت كنضحك لا حاليا. قلت لي شحال بغيتي نعطيك 200 درهم. واش قال لك؟ قال لي وكرهها. قلت لي سير قلت لي الله يعاونك الله يسهل عليك مولاي. بقى كيعير فيا وزدت بحال ما هضرش معاه كاع. احسن ما درتي لا راجل كبير. وواحد النهار دغيا باش نشدكم باش كنت جالس مع واحد شي صاحبي في دربامه عنده محل الثوب في واحد القيصريه وجالسين هو وسد وريدو وجالسين الطلابه مجموعين تما والله تسمعهم داكشي اللي عندهم كما قلت قبيله. هذا قالت لها شريت الدار هنا وكيهضروا بعضياتهم الطلابه داكشي اللي عندهم انكرويابل بحق الله. وغير كاين واحد الظاهره اخرى انتم عندكم السعايه اوترومون في باريس في لي ميترو في سميتو كتسمع السعايه وي بالغناء وكيغني ولا Il y en a qui chantent très bien. راه كاين حتى حنا عندنا. انا كنت كنقرا في المدينه كان واحد ديما في الصباح في 30 الا عقلتي على النمره 30 كانت في. انا كنعقل على 36 وال 46 31 كنعقل 31 31 وال 46 دي بوسيجور. لا كنت كنلعب في الوداد. عندنا من حنا 30 كان من البلفيدير كيدي الهجاجمه. كان ديما واحد كيطلع بالكين بريز الصباح ديما كيقول لك انا نتوما طالب وحنا طلاب.
لو جو دو كيقولها لو جو دو لا مي سي فري كو ملي كتشوف في باري باغ اكزومبل في الميترو كتلقى دي زارتيست وكتلقى الناس كيغنيو مزيان كتلقى الا جا ستوديو دوزام يدي ليديسيون كامله. Non, mais parce que والله كيغنيو مزيان ما كذبتيش. non, mais il y a des castings pour dans les métros. Ceux qui, il y en a qui sont autorisés à chanter et d'autres qui ne le sont pas. Mais ceux qui sont autorisés, je te jure qu'il y a un casting qui est organisé à chaque fois en début d'année pour comme s'ils avaient un permis de chanter dans le métro. معايا حتى هنا في الساعه يولي ان كاستينغ في لي فو روج اللي عنده الحق يوقف واللي ما عندوش الحق يوقف. Je te jure, ce serait bien. انا هذاك اللي في روج هذاك كيطلب واحد الشيفون عنده كيوسخ لك الدجاجه مش كيطلب بك. سي فري كو هذيك عاوتاني واحد الدايره واحده اخرى. اهلا سي مات. كي داير سي رشيد لاباس عليك؟ والله عندك ودا سي مات. سي رشيد كتعرف بان ملي كاين شي اغاني اللي كيخليونا ديما فرحانين كتسمع شي اغنيه كتكون كتفرح كتضحك بوحدك. عندي اخويا واحد اغنيه ديال كتعجبني واحد الاغنيه رضا الطلياني. رضا الطلياني اييه وكتعجبني واحد الاغنيه ديال نعيمه. بارك عليك. صافي لنا وحده. سي فري كو اسبا كتسمع شي اغنيه كنفرحوا. الوغ رشيد واش عمرك طرا لك شي مشكل مع شي واحد اللي كيسعى في الزنقه؟ قضيه ديال الزنقه. انا معاك غنطول معاك خط شويه ولكن غادي نحافظوا على الموضوع. الا طولتي نقطعوك تفضل. وكاين واحد المشكل هنا عندنا في جديده. شنو هو؟ خرجتي من الدار حاضينك فين تمشي باش يشفروك. ديك الرومباس وداك الفيروجات كيديرين لك السويرتات كيخرقموا بهم بحال هكايا زعما عطيني 2 دراهم ولا 4 دراهم. خاصك شي ما يبقاش الشوا وعنب. كنسمع ليك رشيد. والله حتى الشوا وتداوط الله درك كيجي عندنا اجنبي يجي من اسبانيا ولا يجي من فرنسا ولا من امريكا يجي المغرب يقول لكم المغرب راه فيه سعايه ما فيهش كلشي خارج كيطلب. رشيد حتى هما عندهم شي رئيس اصاحبي كنهضر معاك كنعيا. سمعتي رشيد عرفتي شنو سي فري القضيه هذه. وانا واحد النهار جا واحد لو فرونسي كان غادي معايا في الطوموبيل وواحد خويا يقول لي واش نتوما الشعب كتبكيو بزاف؟ علاش؟ لي علاش كتبيعوا الكلينيكسات في رون بوان ديما؟ كلينيكس والله العظيم والله ما كدرت فيه كلينيكس خاص يكون في الحانوت ياك. خاص يكون منظم داكشي مش تجيب كارطونه ديالك تحطها في الروم وتبدا تبيع ولا السيبه هذه. خاص يمشي لي بلاص ديال البيع لي بلاصه ديالك. ما بقاش نمشيو ناخذوا حفيظ كيعيطنا مخرب صباح الخير حفيظ. صباح الخير. صباح السي حفيظ لاباس كلشي مزيان؟ لاباس عليك كلشي مزيان. جمعة مباركة. عجبتك هذه بون ويكاند. الوغ قول لي واش انت طرا لك شي موقف بحال هكا؟ دوك انا وقع لي واحد البلان عمرني شفتو فهمتيني. سيك عمرك شتي من الشرمل تيطلب؟ لا هذاك بلاتي. لا بلاتي دابا كتبان عاديه. الواعر هو باش كيطلب. دابا كانت الجمعه جيت حدا الدار تلقى جالس في الارض ياك مشرمل ضارب نضيضرات الصفار والجاج ديالهم كحال ولابس اللبسه ديال التشرميل لابس بيها سنيت الحار وجالس في الارض ياك وكيسبح زعما سومبلون شاد التسبيح دبر على التسبيح وجالس كيسبح. ويلي اقسم لك بالله العلي العظيم الا جالس كيسبح وجالس هو يقول لي على الله وكذا مشرمل فهمتيني. ضارب ديال الحار وجالس كيسبح وايماجين هاد الفليب هذيك راه سين تكنيك هذيك بان ليا باش عاش يشوف كيفاش يدير لك داك البزيطين. دابا وقيله اللي يحليها ولا شي حاجه وتيبان ليه فهمتي تيبان ليه راسو راه نورمال فهمتيني. هذيك اللبسه غاده مع التسبيح. المهم السيد ماشي عادي فهمتيني. وي حسينا مع دوك النضاضر مع دوك التسبيح سا جو بونس سي اون تكنيك هذيك باش يشوف كيفاش يدير داكشي اللي عندك. معنا الحسن من جديده. صباح الخير. صباح الخير سي عباد. صباح الحسن لاباس؟ كي داير اخويا بخير؟ ليكيب بخير. ليكيب الله اعلم ما يحداك سوله. لا نتبع معاهم بخير كلشي كيضحك الحمد لله. انا قول لي الحسن واش تراك انت شي نعم اخويا كاين واحد السيده كتطلب هي وراجلها كنعرفهم بجوج. وي المهم واحد النهار كنفطر في واحد القهوه الراجل جالس كيطلب في واحد الكواه عادي بحال الايام الاخرى التخربيق. واحد المهم مشيت للخدمه دخلت عندي مرتو لابسه الابيض. سلام قلت لها شنو كاين؟ قالت لي صدق على الله ماش كاين. قالت لي راجلي مات وهذه وانا هذاك الراجل ما شفت واحد شويه هذاك. قلت لها شنو؟ قالت لي مات. قلت لي متى مات؟ قالت لي مات شي سيمانه هذه. قلت لها راه كاين في الكواه عند القهوه اللي كنشوف فيها كاين. ملي اقسم لك لا ملي حرجتها فهمت تحرجات قالت لي راه حسبوا بحال ميت. ملي ما مقومنيش انا ومخليني كنطلب راه بحال ميت. لا هذه قتلت راجل لا باش تجي الساعه.
ثلاث راجل كاع زعما باش تجي ثلاث راجل وانا كنعرفهم بجوج زعما كنعرفهم بجوج كيطلبوا هو في السيكتور هي في السيكتور هي جات لابسه الابيض كلشي انا مع الصباح كنفطر هو جالس كنشوف فيه في القبيله باش كيجلس مشيت للخدمه في الفارماسي داخل يدخل عندي لابسه كلها الابيض سلام قلت داكشي قالت الصدقه قلت لها شفتك لابسه الابيض قالت لي راه راجلي مات قلت لي متى مات قالت لي واحد السيمانه هذيك قلت لها شوف القهوه دابا قالت ملي حرجت باش قلت لي راه نيت بحالي واخا حي بحال ميت قالت لي ملي ما مخونيش انا بحال مخليك كنصبر بحال ميت سا سي بون كاين الله يحسن العوان كاين شي وحدين مي كاين شي وحدين كاين دي فو بروفيل كاينين لا مي سي فري كاين دي فو بروفيل كنهضروا على الناس والا طرات لكم شي حاجه مع شي واحد واش انت عندك شي قصه مع شي واحد اللي لكن Oui, et ben justement dans un des endroits stratégiques de Casa à côté d'un café tout blanc sur boulevard d'Enfa, il y en a un qui est toujours là et lui franchement il est dangereux. Donc d'ailleurs si la police m'écoute, ça serait bien d'aller l'arrêter. Parce qu'il est dangereux. Le mec, il est arrivé. Moi, j'ai garé ma voiture, je sortais de la voiture. Il est arrivé, il me fait atelier 50 dirhams. Hein? Atelier 50 dirhams. بغيت نشري سبرديله. 50 درهم كاع. Je dis mandish. J'ai voulu partir. Il m'a fait chauffer. انا خارج من الحبس. ما بغيتش نمشي نشفى له ثاني. atelier 50 درهم ولا ما تلقاش طوموبيل تسكر après. Bon, heureusement, après, il y a des gens qui sont intervenus parce qu'ils ont vu que ça... Il avait sa tête à 10 cm de moi. Il aurait pu... Je savais pas ce qu'il avait dans les mains. Imagine, il m'aurait agressé. Mais tu as peur. Ouais. Tu as peur. Et il est tout le temps là-bas. Donc, ça serait bien qu'ils aillent faire un tour. Fadoua du standard. واحد النهار كنت مع ان امي اون فواتور وما عندنا بجوجنا عندنا شي 10 دراهم فهمتي بجوجنا فهمت علاش ديما فدوى دو ستاندار ديما ما عندناش فلوس ديما بجوجنا عندنا 10 دراهم جينا نخلصوا ما لقيناش باش نخلصوا الشهر ما كمل لا باسكو داكشي الزوين تيطرا فاش ما تيكونش عندك فلوس ان فيت ما كانش عندنا ما عندناش فلوس وواحد السيد جاي تيسعى ويقول لي هذاك الولد اللي معايا قال لي سير اخويا راه حنا فايتين كاب الصبر وشويه الفرنساويه ويقول لي نو مسيو جو بارل تري بيان فرونسي نعيمه صباح الخير السلام عليكم صافا نعيمه هذه الحاجه نعيمه لاباس سيدي كي دايره لاباس عليك لا نعقب على ديك السيده اللي قالت لك كانت هازه 10 دراهم هي والصديق ديالها هازين 10 دراهم ديك السيده مشات دابا مسكينه وي مشات فحالها المهم انا واحد النهار في ميرسيلتون طالعه عند الطبيب تلقاني في الباب واحد الطلاب قال لي الحاجه صداقه قلت له ولدي ما عنديش تبعني بالموس حتى للدروج نو وهذا ماشي سعاي هذا شفار سعاي وطلعت سعاي وكيجلس الناس لي دو لا هذا شفار قبل ما يكون السعاي هذا شفار وسعاي شكون اللي يقول لك هذيك الشفاره ماشي السعايه ماشي شفاره فيهم وفيهم هذاك اللي جا سرق طلب السيده في الباب وفي الاخر دخل عليها وقتلها في الحي الحسني وي لا كطلاب يمكن يكون شفار اكزاكتومون ما يمكنش يكون عاد طلاب دونك انت ملي طلعت تبعني حتى الدروج هز لي الموس قال لي الصداقه قلت له ولدي ما عنديش انا طالعه لا هذا جابت الموس تيقول لك الصداقه ما جبتش الموس قال لي الصداقه مع الاول قال لي صداقه قلت له ولدي ما عنديش طلعت انا على الطبيب طالعه عند الطبيب في الدروج تبعني في الدروج جبد عليا الموس قال لي قلت لك الحاج اعطيني صداقه قلت له ولدي ما عنديش مازال مأدب الله يخليك الحاج اعطيني صداقه وجبت الموس اعطيني صداقه حليت لي البسطام قلت له ولدي انت عندي 200 درهم ديال الطبيب هز الموس بقى تيشوف فيا قال لي واري نقسمها انا وياك واعر هذا ضرب 200 درهم ورجع لي 100 درهم وزاد في حاله عرض لك 100 درهم هذا رجع لي 100 درهم ملي اونيت شفار اونيت كل صباح 7h 9h Imad la radio ça te change le réveil. جمهور الفنان العراقي كاظم ساهر طالبوا بضرورة إنشاء قناة خاصة به على اليوتيوب، الشيء اللي لقى صعوبة فيه حيت شركة روتانا اللي نتجات ليه أغلب الأعمال ديالو رفضت تعطيه النسخ الأصلية للأغاني، الشيء اللي خلى العلاقة بيناتهم توتر، ومؤخرا دفع كاظم ساهر باش يرفض تجديد العقد معه. أكرهها وأشتهي وصلها وإنني أحب كرهي لها. كاظم ساهر اللي تتواجد في جولة في أمريكا وأوروبا مع حامل لقب دو فويس للموسم الثاني ستار سعد، الجولة اللي كتنظمها مجموعة الMBC ضمن برنامج شط بحر الهواء. كاظم ساهر تقدم مبلغ $600,000 باش يبان في هذا البرنامج. باقين معكم. L'émission continue sur imadflaradio.com ولا لا باج فيسبوك ديال شادي FM. Rendez-vous demain matin à 7h
sur